إخوان، السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة إلكتروميكانيك برو. مهم نظرا لاقتراب الامتحانات إن شاء الله غادي نخدمو واحد الكيت شارج بارتي إلكتريك ديال لي موتور أسانكرون. دونك عندنا هاد الكرونوغرام ديالنا، هذا هو الدياغرام ديالنا. دونك عندنا واحد 3 موتور. أول حاجة نشوف واش عندنا الموتور M1 M2 et M3. دونك مزيان، عندنا 3 موتور. دونك غنمشيو نشوفو الفونكسيون ديال هاد لي موتور كيفاش كيخدمو. دونك عندنا المارش، بوطون بوسوار مارش. اون فوا نابوي لو بوطون بوسوار مارش، دونك شكون غادي يخدم لي الموتور الاول M1 ديماري، يعني ملي تاكسيون ليا FC1. دونك FC1 غادي نهبط. دونك عندنا واحد طومبوريزي، دونك الموتور الاول va s'arrêter et une temporisation lancée pendant واحد لو طون، والموتور الثاني كيديماري. دونك الموتور الثاني كيديماري jusqu'à FC2. une fois FC2 est actionné, le moteur M2 est s'arrêté et lancer une temporisation pour démarrer le moteur M3. donc نفس الفونكسيون اللي عندنا هنا هي اللي عندنا هنا. دونك une fois كتقاس FC1 FC2 كيحبس الموتور الاول وكيديماري واحد الموتور، كيديماري واحد طومبوريزي بوندون واحد لو طون. سا ديبون واش 3 سكوند ولا 5 سكوند، انا ما نهضروش على الوقت. وكيديماري الموتور الثالث اون فوا كنابوي على لاغي. دونك الموتور الاول، الموتور كيحبس ليا السيستم ديالي. دونك كرونوغرام مفهوم. دونك لي كيستيون اللي عندنا élaborer le schéma de circuit de puissance et le commande. دونك الشيما ديال البويسونس ساهله، عندنا ديماراج ديريكت. دونك عندنا 3 ديماراج ديريكت. دونك عندنا لا لين هي هذه، لا لين تريفازي L1 L2 et L3. الديماراج الاول اش غادي نحتاجو فيه؟ الديماراج الاول غادي نحتاجو فيه واحد ديجونكتور اولا سيكسيونور اللي بغيتو، اولا لي فيزيبل كاينش مشكل. دونك هذا سيكسيونور، اما الا بغيت ندير ديجونكتور كندير له هاد الكروه. دونك هنا عندنا واحد الكونتاكتور اي رولي تيرميك. المهم قررت باش ندير لكم يعني كلشي الشيما كامله البويسونس والكوموند. M1 عندنا F1 هنا KM1، ويعني باش نبدلو من يعني باش يبان لك راه البويسونس كدير واحد. انا عندك واحد السيركل هنايا ضروري ديرو باش تبان راك خدام في البويسونس. هنا KM1 Q1. دونك ميم شونز بالنسبه لهادي، يعني راه كوبي كوري هنايا. نحبسو الفيديو. دونك الاخوان كيف ما كتشوفوا هنا عندنا الشيما ديال البويسونس ديالنا هي هذه، ساليناها ديال لي 3 موتور. لا لين الاولى الفاز الاول كناخذو منها، الثاني منها، الثالث من هنا. هنا الاول الثاني الثالث، سا ديبون على حساب انت كيف بغيتي تخدم، ماشي مشكل. دونك جاوبنا على الكيستيون الاولى. الشيما دو بويسونس هي هذه ساهله، عندك هنا 8 النقاط بويسونس وما خصكش طيح. دونك دابا غادي نشوفوا الكوموند. الكوموند ديالنا غادي نحاولوا نديروها هنا في بي سي. دونك عندنا قلنا خصنا واحد، دابا غادي نصاوبوا اول حاجه اللي هي كنصايبوا عندنا واحد فيزيبل ياك. شحال عندنا من رولي تيرميك؟ 3. دونك خصني ندير 3 ديال لي رولي تيرميك. وغادي ندير لاري اللي هي هادي. دونك لاري هي هادي. دونك مزيان، هنا عطيت الفاز. دونك دابا مزيان. دونك امشي ايطاب باغ ايطاب. المارش الاولى، دونك غنحتاج واحد البوطون بوسوار مارش M1. اش غادي دير هاد المارش هادي؟
غادي تخدم ليا الموتور، تخدم لي الموتور الاول. دونك نخدمو الموتور الاول هو هذا، هي لا بوبين ديالو KM1. دونك ها هو خدام جوسكا الفان كورس FC2. دونك هنا شكون اللي يحبسو؟ تحبسو الفان كورس FC2 FC1. هنا ضروري خصنا المانتيان. دونك البارتي الاولى ساليناها، داكشي بسيط غادي نبخو شيبات. دونك اون فوا كتقاس الاف سي 1 دونك كيتيكسيتا واحد طومبوريزي ديال واحد لو طون. دونك اف سي 1 تقطع عليه على هذا الموتور تخدم ليه واحد طومبوريزي. دونك اف سي 1 ندير هنا ضروري المانتيان. هاد البوبينه غادي نسميها كاتي 1 كاتي 1. دونك مزيان كاتي 1 هنا طومبوريزي او طرافاي، طومبوريزي او طرافاي. هاد طومبوريزي اش غادي يدير من بعد ما غدوز ديك لو طون؟ اش غادي يدير هنا كاتي خصو يقطع ليا على نسميوها كا كونتاكتور اوكسيليير كا غادي يقطع ليا على غادي ملي دوز ديك الوقت غادي يخدم ليا الموتور. دونك هو خدام الموتور. دونك ندير كونتاكت ديال طومبوريزي او طرافاي تي هنا كا نسميها تي ياك. دونك غيمشي يخدم ليا الموتور ديالي اللي هو KM2. دونك مزيان KM2. دونك دابا KM2 خدام عندي جوسكا FC2. دونك FC2 خصها تقطع ليا الموتور الاول وتخدم لي واحد تقطع ليا الموتور الثاني وتخدم لي طومبوريزي. علاش انا ما درتش هنا المانتيان؟ حيت ديجا هاد لابوبين اكسيتيا دونك توجور هاد الكونتاك غادي يبقى فيرمي. دونك دابا الفان كورس فين غادي نديرها؟ واش غادي نديرها هنا ولا غادي نديرها هنا؟ الا درتها هنا اش غادي يوقع؟ اون فوا تقاس الفان كورس ياك هو قطع ليا الموتور ولكن هاد الكونتاك مازال يعني فيرمي. ولكن اون فوا نرجع الفان كورس غادي يولي يخدم ليا الموتور. انا ما بغيتوش يخدم. دونك الفان كورس غادي نديرها اون سيري مع الطومبوريزي. خصني نقطع على لا بوبين ديال الطومبوريزي هنا اف سي 2. اون فوا ديزيكسيتا هاد لا بوبين دونك هاد الكونتاك ديريكتومون كي تفتح. اوكي دابا متفقين. يعني هنا هذا المشكل بقاو تردوا له البال. دونك اف سي 2 غادي تخدم ليا واحد طومبوريزي اخر. دونك اف سي 2 تخدم ليا طومبوريزي. دونك نفس القضيه سميوه كا 2 نديرو المانتيان كا 2. ما يدوز داك لو طون غادي يخدم ليا الموتور الثالث كا ام 3. دونك كا ام 3 هذا هو الكونتاكت ديال طومبوريزي كا 2 هنا تي 2 هنا تي 1. ملي دوز داك لو طون غادي اكسيتي ليا هاد لابوبين دونك الموتور غادي يخدم، الموتور الثالث غادي يخدم. دابا قلنا ملي ندير لاغي دونك ندير لاري دونك خاص السيستم يحبس ليا. دونك لاري نابوي على بوطون بوسوار اري دونك ديريكتومون غادي يحبس ليا السيستم اوكا اي حاجه خدامه. دونك ندير لاري خاص كلشي يحبس. وبيان سور هنا النوتر. اوكي دونك هادي الشيما ديالنا نعاودو. دونك نابوي على بوطون بوسوار مارش يخدم ليا الكا ام 1. اون فوا كتاكسيوني اس سي 1 دونك الموتور ام 1 s'arrêter. Une temporisation T lancée. Après, le moteur M2 démarrer. Une fois FC2 est actionné, le moteur M2 est s'arrêté. Après une temporisation, le moteur M3 est démarré. Donc, الشيما هي هذه. دونك نتمنى الاخوان تكونوا استفدتوا معنا ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم والسلام عليكم.